27 مليون تقدر تاخذ شقه بحال هذه بهاد ال finition، كتجينا بجوج ديال الغرف، cuisine وصالون، ما شاء الله finition غزاله، حتى الموقع موقع استراتيجي. donc الدخلة ديال l'appartement هي هذه اللي حنا فيها، l'appartement témoin. عندنا ال salle de bain ديالنا هو هذا، كيجينا ب vasque المراية ديالو، toilette و douche رشاشه. عندنا ال séjour ديالنا هو هذا. عندنا الصالون كبير ما شاء الله، كيجينا بصباغه غزاله، LED، les spots، clima، وهاد l'habillage بالعود ما شاء الله غزال كيف كتلاحظوا. عندنا ال chambre الاولى ديالنا هي هذه، كتجينا كبيرة ما شاء الله وفيها balcon. وال chambre الثانية اللي هي هذه suite parentale، كتجينا ب salle de bain وحتى هي كتجينا بالبالكون وكبيره ما شاء الله. و la cuisine ديالنا هي هذه، كتجينا bien équipée، عندنا فيها des placards لتحت، des placards الفوق، وكتجينا معاها فران، ال plaque و la hotte. la cuisine ما شاء الله حتى هي كبيره. بالنسبة لهاد l'appartement هادي، l'appartement témoin، الثمن ديال les appartements في هاد ال projet هذا اللي هو résidence fermée بال parking وب l'ascenseur كيبدا من 27 مليون. Réservation كتعطي غير 5 ديال المليون. الناس اللي intéressés بهاد les appartements هادو يتواصلوا معايا في الرقم ديالي اللي هو هذا. ما تنساوش ديروا j'aime، commentaire تخليو ليا فيه الراي ديالكم على هاد l'appartement وفين بغيتو بحال هاد les appartements هادو، المدن اللي بغيتو فيها بحال هاد les appartements. ونشوفوكم فيديو جاي ان شاء الله.